هذا هادي، هاي عندك. والله هذه له مقابله خاصة يعني هذه. الشباب الله يجزيك خير يا عمي ابو محمد. الله يبارك فيك. الله يعافيك جميل اول الصادق. امبارح كانت امك عندك البيت. والله قالت لي، قالت لي والله. وخاطب وائل وما لنا خبر وما عزلنا. يلا يلا يا دي. كنا يلا. اثنين خطبوا. يلا يلا تفضل، يلا تفضل. تفضلوا تفضلوا. الحمد لله يلا تفضل. الحمد لله على سلامة وائل وممدوح، اولاد اخونا باسط. الحمد لله على سلامة. الحمد لله على سلامة. وما عزموني ولا خبروني. لا خلاص. الحمد لله على سلامة. العراضة بحمص. هون بالبياضة. باذن الله. الله يسلمكم يا رب. اذا هاي لحظات الاولى دخول والدة الشهيد عبد الباسط ساروت لحمص. اجينا لقاء مطول راح تشوفوه ان شاء الله. باللقاء معرض العسكري كثير كبير، راح يكون في له فعالية استقبال بساحة الساعة بحمص، وراح يكون في اجواء بتليق بام الشهداء، ام الشهداء ام عبد الباسط الساروت فقدت 4 من اولادها ايضا بحمص، راح تتعرف على قبورهم. قالت لي اول عمل بس بدي اتعرف انه وين قبورهم، بدي ادور على قبورهم، بدها تشوف بيتها، بدها تبوس تراب حمص. كثير من الاشياء اللي راح تشوفوها معنا. الحمد لله على سلامة امنا ام وليد، ام عبد الباسط ساروت، ونسال الله فرج قريب لكل امهات الشهداء.